الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بالف خير. شوفوا لي هذا الموديل ديال الجليليبه، من بعد تبارك الله ما درت لكم ديك الخضرة وما شاء الله طار داك الموديل، وعاودتو لكم عاوتاني انا غنوريكم التلوينه الجديدة ديالو. درت لكم هذا حتى هو موديل جديد. هذه ماشي deux pièces 100%، faux deux pièces، يعني كتكون une pièce وهنا فيها واحد القطعة لاصقه معاها ما كتحسيش بها نهائيا، داخله معاها في الخياطة، كتجي هكا بحال لابسه قفطان لتحت، ولكن هي راه ما لابساش قفطان، راه هانتوما جلابه غير une pièce ولاصقه معاها القطعة، كتجي غزاله. والطريزه هنا والطريزه هنا والطريزه في الكميمات ما شاء الله، والثوب ديالها كريب غزال البنات. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. بالنسبة للطول انا راه فيها متر 71، هانتوما شوفوا الطول ديالها قداش. هذه راه حتى اللي قصيرة شوية راه تجيها، ما غتجيكمش طويلة عاوتاني بزاف. انا راه لابسه ال médium البنات، هي راه فيها ال M وال L فقط. ال M كتلبس M و L، وال L كتلبس L و XL. الحبيبات ديالي انا درت معاها هاد الشال كريب فيه نفس اللون ديال الجلابه وداخل فيه حتى البيج، هانتوما جا معاها غزال. بالنسبة les châles راهم متوفرين، الكريب الحرير lycra. تواصلوا مع البنات اللي خدات شي جلابه بغات ليها الشال، راه البنات يشوفوا معكم الشال اللي غيتواسى معاها. شوفوا لي التلوينه تبارك الله، تلوينه رائعة. هانتوما فيها هاد اللوين، هذا البوردو، شوفوا هاد اللون ما شاء الله. شوفوا هاد ال rose indien حتى هو مع الخضير درجه كيحمق. شوفوا هاد اللوين حتى هو، وكاين هاد الخضيضر حنا فيها لوينات غزالين البنات. وبالنسبة les tailles كيف قلت لكم فيهم ال M وال L فقط، يعني ال M كتلبس M L وال L كتلبس L XL. انا راه لابسه ال médium، هي اللي لابسه، كنلبس ال L وال médium جاتني مزيانه.